اهلا زهراتي، شلونكم؟ اليوم حقولكم شنو انتو تاخذون في جنطتكم المدرسية. اول حاجة طبعا انا هذه جنطتي، جنطة كرومي، حنحط فيها طبعا اول حاجة الكتب. طبعا حناخذ كتب اجل ما انتو عندكم كتب تاخذوهم، تمام؟ هذه اول حاجة هي الكتب. ثاني حاجة الدفاتر، دول هم الدفاتر، تمام؟ ناخذهم. ثاني حاجة المحفظة، لازم المحفظة أنا حراويكم يكون فيها لازم قلم جاف ومساحة ومقطاطة، فرجال، قلم رصاص، قلم رصاص ثاني، ومسطرة، وقلم رصاص ثالث. هذول الأشياء لازم يكونوا موجودين بكل جنطة وبكل محفظة، تمام يا جماعة؟ هذه هي المحفظة. هسه لازم احنا ناخذ ويانا كريم اللي نحط نرطب فيه بشرتنا، تمام؟ وناخذ لازم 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 جدا ناخذ معقم ايد حتى نعقم فيه. شو رايكم يا جماعة؟ okay. وهسه هنا الأهم حاجة ناخذها هي المراية. okay، ناخذ المراية. بعدين لازم ناخذ كلينس مبلل وناخذ فرشة شعر، تمام؟ هسه يا جماعة حقولكم شنو ممكن تحطون في ال lunch box مالتكم، وطبعا أنا حطيتكم مجرد أفكار مو أكثر. أول حاجة ممكن أنتو تعملوا فطيرة، وهذه مثلا فطيرة، مثلا في فطيرة أنا حابة شكلها، هي وين؟ هذه هي. ممكن مثلا تاخذوا فطيرة، تمام؟ ممكن مثلا تاخذوا معاها عصير، أو ممكن تعملوا فطيرة مربى، أو ممكن تاخذوا معاكم فواكه، ممكن تاخذوا مثلا فراولة. هذا حلو ال lunch box، مثلا شطيرة أو عصير وفراولة، حلوة هذه. ممكن تاخذوا مثلا إذرة، تكونوا تاخذوا فواكه، ممكن تعملوا شطيرة بيض، شطيرة جبن، شطيرة جبن وعسل، كأفكار أنا بعطيكم هذه هي الأفكار. فهسه يا جماعة شنو ممكن تاخذوا أفكار؟ مثلا هذه هي الأفكار اللي أنا أعطيتها لكم، تمام؟ ممكن تقدرون تاخذوا مثلا donuts وأشياء كلش هواية. وهذه مطارة تملونها ماي، وأهم حاجة في الصيف يكون مي بارد، تقدرون تحافظون على نشاطكم عن طريق المي البارد. وتقدرون مثلا تعملوا مثلا شاي، لو كان شتا وبرد تقدرون تعملون شاي، يخليكم مثلا تجيبوا شاي. هذا مي يا جماعة، هذا مي، هذا مي، لا نحتاج نحط شاي. شي ومن نحط هنا مي؟ شو بنحط؟ نريد نحط فد شي، صار نحط عصير، تمام. ممكن مثلا مي ما بتغير. شو ممكن لما بيصير نحط شاي؟ أنا حجيب شاي، أعتقد أنا عندي هنا شاي. يلا على العموم يا جماعة مو مهم، المهم يا جماعة إن أنتم مثلا تعملوا الشاي وتحطوه في شنطتكم المدرسية، أو تحطوا شاي في المطارة مالتكم، أو ممكن يا جماعة مثلا تعملوا توست مع مربى، أشياء كلش هواية تقدرون تحطونها في ال lunch box مالتكم. بس أنا ححط مجرد ترشيح حتى نكمل الفيديو. أنا كاختياري حط مي بارد أكيد. وال lunch box هو وين؟ هو وين ال lunch box؟ وين راح؟ تعال، هو أنت رحت وين؟ يا جماعة اللي يعرف وين راح ال lunch box يكتب لي في التعليقات. حنجيب lunch box إضافي، هذا هو. okay، أنا بالنسبة لي أخذ شطيرة، حبيت وأخذ فراولة وفواكه، بعد مثلا توت أخذ، وأخذ عصير، تمام. هذا الشي ممكن حلو جدا إنه أنتوا تاخذونه، تمام. فهنا اكتملت جنطتها، ويلا نلبس الملابس هذه وناخذ صورة. يلا يا جماعة اخذوا لي صورة. وهيك نكون وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، و bye. لازم تشتركون في القناة.